موطني موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء. احنا كنا بنحب نابلس، وبالعكس اصلا من اجمل مدن العالم نابلس يعني. والحياة والنجاة والهنا. ممكن تطلع مرة مثلا على مدن ثانية وهيك يعني، مين يعرف إن نابلسية ضربت تعظيم سلام أقل شيء. هل أراك هل أراك أهل البلد حلمهم إنه يصير هدات بال ويصير سلام وتنفتح البلاد على بعضها ويروحوا ويجوا زي بقية الدول الثانية. مكرما سالما منعا وغانما مكرما. هل أراك.